السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في قناتكم الجمهور 12. يا خوتي، يدور واحد الخبر قال لك مالا رياض محرز العودة الى ليستر سيتي. ما نكذبش عليكم خوتي، انا كيما عييت نحوس على هذا الخبر ما شغل ما لقيتش ما مدى صحة، كما نقولوا ما مدى صحة هذا الخبر. حوست، سيت نحوس كما نقولوا في الجرائد تاع كما نقولوا تاع انجلترا، تاع الانجليز، ما لقيت حتى خبر، يعني خبر غير رسمي، خبر متداول من طرف الصحافة تاعنا، كما نقولوا les pages algériennes. كل ما تحوس، كل ما نحوس يخرجوا لي les pages algériennes يهضروا على الخبر، à part ça ما كاين والو. هذه من جهة. يا خوتي، ما حاجة اللي يعني حايب نفهمها، normalement في كامل les pages ولا في كامل الجرائد كاينه حاجة يزقيو لها la référence. خويا معليش، درت خبر، حط لي المرجع تاعك. يكتبوا لك تقارير اعلامية ولا الاعلام الانجليزي يتحدث ولا كذا، بصح المصدر تاعك خويا منين جبت؟ منين داك يكون كاين خبر على بالي باللي رسمي، تدخل soit تلقى هذيك la page، parce que ماشي غير les pages algériennes اللي يهضروا على الخبر هذا. منين داك تلقى تاع السعوديه، منين داك تلقى هكايا، تلقى يكتب لك الخبر من تحت، يكتب لك الخبر ويكتب لك المصدر تاعو. كي تدخل direct تفيريفي، تخرج في ال page، تسمى الاصل اللي حطيت هذاك الخبر، وتسمى شغل كيما نقولوا page كبيرة كيما افريكا فوت، شغل باينة وشنو هذا الخبر، كيما هذا الخبر باين بلي اشاعات خاوتي. هذه من جهه. من جهة واحدة اخرى، ليستر سيتي، رياض محرز في يعاود يولي ليستر مع المستوى هذا، ماشي شغل كيفاش راهي تبان لكم؟ انا ما فهمتش. زعما رياض محرز في المستوى اللي كيما نقولوا هبط بزاف في السعوديه. بكل صراحة خوتي، اللي عجباتو عجباتو، اللي ما عجباتوش ما عجباتوش. رياض محرز تاع دوكا ما راهوش رياض محرز تاع 2019، ما نكذبوش على روحتنا. المستوى تاعو نقص في السعودية وكانت باينة بلي هكا، كانت باينة بلي هكا. بالك هو ال mouvement ما ساعدوش، بالك ما يعني شوفوا خوتي، في السعودية ال mouvement ما يحفزش بزاف، غير اذا كنت انت كيما نقولوا حايب تفرض روحك partout. بصح تماك زعما باش نقول ماشي غير هو، حنا لو كان نروحو نشوفو ساديو ماني مثلا، المستوى تاعو نقص malgré منين داك يماركي، منين داك تلقاه دار assist. بصح كي تهدر généralement، ماني تاع ليفربول est-ce que هو ماني اللي يلعب في السعوديه؟ يعني نهضروا صراحة، تروح تشوف بزاف les joueurs، كانتي مثلا، كانتي alors là تغبر، بنزيما ما نهضروش، نهضروا صراحة خوتي. هذه من جهة. ما تجي تقول لي ليستر سيتي محرز، انا نشوف باللي هذا الخبر ما كاينش منه يا خوتي. نتمنى ماذا بيا محرز يعاود يولي البريمير ليغ، ولو انه صعيبة ولكن تبقى حاجة مليحة. يعني بكل صراحة يعاود يولي لل rythme تاعو، وعلى الاقل نعاودو نشوفو محرز في البريمير ليغ، وممكن انه يقدر يعاود يدير لنا الاضافة في كما نقولوا في المنتخب الوطني، ما تقدرش تعرف. ما تنساوش كالعادة تعطونا رايكم في les commentaires، وما تنساوش خوتي تدعمونا في القناة هذه، ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر، والسلام.